السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض. وكل سنه وانتم طيبين. وبدا العرض بجليتش في اول العرض ما بدا في الانترو. بعد كده شفنا عوده مفاجاه من سيث رولينز، وبيرجع بعد عوده بعد غياب طويل، وعمل العمليه خلاص في رجله. رجع سيث رولينز ودخل الحلبة وقال ان انا راجع لسبب واحد بس، وهو بطولة العالم للوزن الثقيل، وهي الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. وبص فوقيه شاف شنطتين بتوع الماني ان ذا بانك، فقال ان انا متعود على الماني ان ذا بانك. فدخل قطعه داميان بريست وقال له اني كنت عايز اصرف حقيبه الماني ان ذا بانك بتاعتي عليك انت مش على درو، وكنت عايز اكون بطل بان انا اغلبك انت يا سيث رولينز، لكن اللي حصل. والعرض ماندي نايت رو بتاعي انا مش بتاعك انت. فسيث رولينز قال له احنا متشابهين في حاجات كتير، انت فزت بالماني ان ذا بانك وانا فزت بالماني ان ذا بانك، واحنا الاثنين صرفنا الحقيبه بنجاح، لكن الفرق بيننا هو اني عايز اكون الافضل، مش بس اكون متواجد هنا واكون افضل من اللي حواليا، لا انا عايز اكون الافضل على الاطلاق. فسال داميان بريست وقال له انت عايز تكون بطل كويس ولا تكون مستخبي ورا ظل جاجمنت داي؟ فداميان بريست قال له ان انا من صغري وانا بحاول تعبت علشان اوصل للمرحله دي، وايه رايك تلعبني في ماني ان ذا بانك على اللقب بتاعي، وهيكون ماتش على البطوله. فسيث رولينز قال له انت بتهزر معايا، شكل في حد من جاجمنت داي هيجي دلوقتي يضربني. فداميان بريست قال له انا بتكلم بجد، عايز الماتش دوت ولا لا؟ فسيث رولينز قال له لو بالسهوله دي انا موافق. ووافق سيث رولينز على ماتش ضد داميان بريست، وسيجمنت افتتاحي كويس جدا شفنا فيه عوده سيث رولينز، واعلنوا خلاص على ماتش ما بين سيث رولينز ضد داميان بريست في ماني ان ذا بانك على اللقب، واللي هيكون ماتش ممتاز. ومتحمس لعوده سيث رولينز، ونشوف هيأدي ازاي في الحلبة بعد العملية اللي عملها. بعد كده نروح خلف الكواليس لمكتب ادم بيرس اللي دخل عليه الفا اكاديمي، وتشاد جيبل بيقول له ان انا عايز ماتش اعاده ضد سامي زين على لقب القارات. فادم بيرس قال له انا ما اقدرش ان انا اديك ماتش زي ده، لازم تثبت نفسك وترجع لاول الطابور تاني وتطلع تاني من جديد علشان اقدر اديك ماتش زي ده. فتشاد جيبل قال له عادي، انا متعود على كده من زمان، فشوف لي اي حد العبه النهارده. ادم بيرس قال له تمام. ومين بقى اللي هيلعبه النهارده؟ طلع برون سترومان. فشفنا ماتش بين تشاد جيبل ضد برون سترومان، وقدر برون سترومان ان هو يفوز على تشاد جيبل. ما خدش صعوبه معاه برون سترومان، ففاز برون. وبعد الماتش ما خلص تشاد جيبل قال لي الفا اكاديمي اطلعوا على الحلبة انا عايزكم، وبدأ يضرب في توزاوا لحد ما شفنا ماكسين بتقف ما بينه وما بين توزاوا. بعد كده خد العكاز بتاعها ورماه بره وقال لها اطلعي بره. وشفنا بعد كده تشاد جيبل بيضرب توزاوا بالقلم، فخلى اوتس يتضايق وزق اوتس تشاد جيبل، وخرج اوتس مع الفا اكاديمي وسابوا تشاد جيبل في الحلبة لوحده. فاخيرا حصلت الليله دي، وهو ان اوتس اخيرا يعني مش بعيد عن تشاد جيبل، ومش اوتس بس، الفا اكاديمي كلها او كلهم. فاللي كنا بنقول عليه انه يحصل فيه عرض شهري حصل في عرض الرو. ومش بس كده، عدوا معايا لغايه دلوقتي عوده سيث رولينز واعلنوا عن ماتش مع داميان بريست. تاني حاجه تشاد جيبل وانفصاله طبعا عن الفا اكاديمي. فعدوا معايا لغايه دلوقتي الحاجات اللي انا بعدها دي. خلف الكواليس جاجمنت داي واقفين بيقولوا ان برون سترومان بقى مشكله كبيره ولازم نحل المشكله دي. فدخل لهم داميان بريست وقال لي فين بالر بيقول له ان انا هكون جنبك في ماتشك ضد سيث رولينز. فقال له هنتكلم عن الموضوع ده بعدين، بس انا عايز اسالك عن حاجه معينه، انت ليه خدت مفتاح الاوضه بتاع الفندق الاسبوع اللي فات؟ ففين بالر قال له ان انا خدته ورميته في الزباله علشان بحمي دومينيك ميستيريو، مش باخده ليا. فين بالر قال ان انا هفوز في الماني ان ذا بانك والعب على اللقب، وسكت. وشفناه كده بعدها بشويه قال على لقب كودي. ففي تنشن هنا ما بينهم، فحتى تشويق كده بينهم الاثنين.
للمستقبل يعني. بعد كده شفنا بريست بيقول لي دومينيك ميستيريو انت بتدور على ايه؟ فقال له ان انا بدور على الجاكيت البنفسجي بتاعي محدش شافه. بعد كده رحنا لماتش ثلاثي تاهيلي على او تاهيلي الماني ان ذا بانك ما بين ايو سكاي ضد كيانا جيمس ضد زلينا فيجا ولعبوا ماتش كويس جدا بينهم بصراحه. الثلاثه عملوا اداء كويس. شفنا اثناء الماتش دخول ليف مورجان وهي لابسه الجاكيت البنفسجي بتاع دومينيك ميستيريو ولخمت زلينا فيجا اثناء الماتش. وشفنا فوز ايو سكاي بالماتش وتاهلت لماني ان ذا بانك. فاول المتاهلين لماتش ماني ان ذا بانك النسائي هي ايو سكاي. بعد كده دخل سامي زين للحلبة وقال ان انا رجعت كبطل تاني وانتهيت مع قصتي، انتهيت من قصتي مع تشاد جيبل، لكن قصتي مع الفا اكاديمي لسه ما انتهتش لان انا حاسس بيهم وانا كنت في يوم من الايام في موقف زيهم. وبعد اللي شفته النهارده هم عملوه اقتنعت ان هم خلاص كده هيقدروا يسيبوا تشاد جيبل ويدوروا على مستقبلهم. وقال ان انا بعلن تحدي للمباراه على اللقب بتاعي ايا كان مين اللي هيدخل انا جاهز ادافع عن اللقب. فدخل برون بريكر وقال لي سامي زين ان انا دمرت ناس كتير قبلي وانت اللي عليك الدور وهدمرك واخد منك اللقب. فسامي زين قال له هو ده اللي انت عايزه. بعد كده قاطعهم شيمس ودخل وقال ان انا بقالي 5 سنين بطارد اللقب ده ولو هتدي فرصة عليه فانا استحق الفرصة دي اكتر من اي حد، والفرصه دي لو جات لي انا هعمل كل اللي اقدر عليه علشان افوز باللقب ده. فبرون بريكر قال لي شيمس انت انت بتعمل اكن انا مش واقف قدامكم، انت واقف دلوقتي قصادي واقف في طريقي وانا دمرت كل اللي وقفوا في طريقي وانت دلوقتي واقف قدامي وهدمرك انت كمان. فشيمس قال له العب بعيد انت لسه صغير وارجع لاول الصف من جديد والا هخليك انا ترجع بنفسي. بعد كده سامي زين قال لهم انا شايف ان في مشكله ما بينكم وانا هرجع اتكلم مع ادم بيرس واخليه يحجز ماتش ليكوا انتوا الاثنين ضد بعض النهارده ونشوف مين فيكم اللي هيكسب. وسابهم سامي زين ومشي. بعد كده نشوف برومو خلف الكواليس من دراجون لي ويقول يا كارليتو انت كنت السبب في ان انا ما العبش مع الاسطوره بتاعتي او الحلم بتاعي وهو ري ميستيريو، كان نفسي العب معاه وانت وقفت ضد الحلم ده فالوقت جه ان انا انتقم منك وهعمل كده الليله دي. بعد كده نشوف خلف الكواليس الابطال الجداد للتاك تيم للسيدات البا فاير وايلا دون. اللقاء معاهم بيقولوا ان احنا عملنا اللي احنا قلنا المفروض ان احنا عايزين نعمله واللي بنحلم بيه من زمان وفوزنا بالالقاب بتاعتنا قدام اهلنا كلنا، لكن وقت الاحتفال خلص ووقت الدفاع عن اللقب بدأ واحنا مستعدين لاي تحدي. فجت شينا بيزلر وزوي ستارك قالوا لهم ان احنا خلينا جيد كارجيل تستسلم في الماتش لكن الحكم ما شافش ده واحنا جايين ورا الالقاب بتاعتكم. فقالوا لهم احنا جاهزين في اي وقت وفي اي مكان. بعد كده نروح لماتش بين كارليتو ضد دراجون لي وشفنا اثناء الماتش دخول ليف مورجان و بتقول دومينيك بيقول لها هاتي الجاكيت بتاعي. فشفنا دخول من زلينا فيجا وضربت ليف مورجان. بعد كده شفنا ري ميستيريو بيضرب دومينيك ميستيريو واثناء الزحمه دي استغل جيدي ماجدونا الوضع وساعد كارليتو ان هو يفوز بالماتش وفاز كارليتو على دراجون لي. بعد كده شفنا ودرو ماشي خلف الكواليس جليتش حصل وده بيأكد اللي هيحصل الليله دي من عوده انكل هاودي اللي بقالنا كتير بنقول ان هو يوم 17 هيرجعوا. بعد كده نروح ليه خلف الكواليس واقفين الفا اكاديمي بيجهزوا شنطهم فجالهم تشاد جيبل بيقول لهم انتوا بتعملوا ايه؟ فقالوا له ان احنا بنلم شنطنا وهنمشي. فتشاد جيبل قال لهم هتروحوا فين؟ احنا عيله مع بعض. فاوتس قال له ان احنا خلاص انتهينا ومشيوا. بعد كده تشاد جيبل قال لهم انا هعمل اللي انتم ما قدرتوش تعملوه وهعمل اللي اوتس ما قدرش يعمله وهو ان انا افوز بالماني ان ذا بانك واصرف الحقيبه بنجاح وابقى بطل عالم. بعد كده نروح للحلبة. دخل درو ماكنتاير ومتضايق جدا بعد اللي حصل في كلاش ات ذا كاسل ومسك المايك وقال سي ام بانك. بعد كده قال انا مش هقدر اعمل ده تاني وقال في داهيه الشركه دي انا مستقيل ورمى المايك وخرج. وحتى شفنا خلف الكواليس تريبل اتش وادم بيرس بيحاولوا يقنعوه ويتكلموا معاه لكن مش عايز يتكلم مع حد ومشي. فاللي حصل ده شايفه بنسبه 100% ستوري قصه
مش يعني مش حقيقه، لان درو ماكنتاير اصلا من فتره قريبه مضى عقد جديد مع الدبليو دبليو اي. فاللي بيحصل ده كله يعني شغل من ضمن القصه ما بينه وبين سي ام بانك، لان كمان يعني كذا سبب، يعني مش لسبب واحد بس، حته ان هو مضي عقد جديد مع دبليو دبليو اي، والحاجه الثانيه اللي هو لما سي ام بانك رجع بدا ان هو يتكلم بشكل وحش عنه، وده برده كان من ضمن القصه. الحاجه الثالثه كمان ان درو ماكنتاير يعني شخص يعني محترف بقاله فتره في المصارعه، ومش حد لسه جديد ولا بادئ في المصارعه، مش يعمل الحركه بتاع العيال دي، مش ده اللي يعمله درو ماكنتاير. لو كان عايز يخرج كان خرج عادي بشكل سليم من الشركه. الحاجه الرابعه كمان انه من اول ما قال في داهيه الشركه دي، لو كان حقيقي كانوا قطعوا عليه البث في ثانيه، انما سابوه يكمل ومشي وراه خلف الكواليس. فكل ده قصه يا جماعه، للي بيسال دي قصه ولا حقيقي. فقصه بس بشكل حقيقي ممتاز، يعني عاملينها اكنه حقيقه، ومستمتع جدا بالقصه ما بين سي ام بانك ودرو ماكنتاير، واللي هتكون نهايتها يعني اكيد في سمر سلام، لان هيكون ماتش ممتاز بينهم اكيد. فاحنا عندنا لغايه دلوقتي حاجتين، وهم سيس رولينز عودته والفا اكاديمي وانفصالهم عن شاد جيبل. الحاجه الثالثه اللي بنعدها لغايه دلوقتي معانا وهي درو ماكنتاير قال ان انا مستقيل ومشي. خليكم معايا بس للاخر واقول لكم ايه اللي انا قصدي من اللي انا بعده ده. بعد كده نشوف ماتش تاج تيم ما بين دامج كنترول ضد كاتانا تشانس وكايدن كارتر، وشفنا اثناء الماتش دخول للايرا فالكيريا ولخمه دامج كنترول علشان يفوزوا بالماتش كاتانا تشانس وكايدن كارتر. بعد كده خلف الكواليس شفنا دامج كنترول واقفين، وايو سكاي بتقول دامج كنترول لازم تتغير او انا اللي هغير ده. فايو سكاي خلاص بقت متضايقه من دامج كنترول وبتفكر ان هي تخرج بره الفرقه. بعد كده نروح لماتش بين شيماس ضد برون بريكر، وكان على طاوله التعليق سامي زين بيتفرج على الماتش، وعملوا ماتش محترم بصراحه بينهم الاثنين قدموا مباراه ممتازه. الماتش ده يليق بعرض شهري بصراحه، مش عرض اسبوعي، لحد ما شفنا دخول من لودفيك كايزر وضرب شيماس علشان الماتش ينتهي ديسكواليفيكيشن. بعد كده نشوف برون بريكر بيعمل سبير لشيماس، ورجع لودفيك كايزر ضرب في شيماس لحد ما رجع تاني برون بريكر وعمل لي لودفيك كايزر سبير. وشفنا مواجهه ما بين سامي زين وبرون بريكر، وفي الاخر برون بريكر زق سامي زين خلاه يتعصب وفصلوا الحكام ما بينهم. فسيجمنت على ككل بصراحه بالمباراه ممتاز جدا، الماتش عجبني اصلا بينهم، فما كنتش اتمنى انه ينتهي بالطريقه دي، لكن كان لازم يعملوا كده علشان مش هينفع يخسروا اي حد. برون بريكر اللي بيبنوه بقالهم فتره، ولا شيماس اللي بيطالب على فرصه للقب وطبعا بتاريخه يعني. فعملوا ماتش ممتاز، وعلى فكره شيماس كل ماتش بيخش فيه قصاد اي حد بيعمل ماتش ممتاز. فالراجل ده بصراحه يعني ميز بالنسبه للدبليو دبليو اي. السيجمنت ككل وبالماتش الممتاز ده عدوه معانا رقم 4 في العد اللي بنعمله. بعد كده نروح خلف الكواليس لدومينيك ميستيريو بيدور على الجاكيت بتاعه، فتنده له ليف مورجان فيقول لها هاتي الجاكيت بتاعي، فتقول له تمام ما عنديش مشكله بس انت اللي تقلعهولي. فجاي يعمل كده، شافه دايمن بريست وهو ماشي قال له انت بتعمل ايه؟ فقال له خد الجاكيت بتاعك وامشي. وبعد ما مشي دومينيك ميستيريو، دايمن بريست بيقول لي ليف مورجان سيبي دومينيك في حاله وخليكي في حالك. فليف قالت له ان هو بيعمل كده وهو عشان عايز يعمل كده، مش علشان انا بغصبه ولا حاجه. بعد كده نشوف برومو خلف الكواليس من كارين كروس بيقول لنيو داي ان انتوا لعبتوا لعبه العدد معايا الاسبوع اللي فات، لكن انا بطالب بماتش ضد واحد بس منكم والتاني يفضل خلف الكواليس، ويا ريت يكون كوفي زي ما بيعمل كالعاده مع اكزيفير وولدز. فردوا عليه على طول ذا نيو داي وقالوا له ان انت بتحاول تفصل بيننا ومش هتعرف تعمل كده. فكوفي كينغستون قال بما انك طلبتني انا شخصيا فانا موافق على الماتش ما بيننا. وشفنا اكزيفير وولدز بيوصلوا بصه غريبه او مستغربوا ان انت قبلت الماتش، فهو يعني هو كده معناه حق، ان هو عنده حق ان انت اللي دايما بتلعب وسايبني خلف الكواليس. فبداوا يلمحوا ان احتمال النيو داي ينفصل يعني، وهل فعلا هيعملوها ولا لا؟ لان النيو داي من زمان جدا هم بيقولوا ان احنا استحاله ننفصل مهما حصل ما بيننا، فممكن والله اعلم يعملوها قريب
وفريق ذا نيو داي ينفصل، او ممكن يلحقهم بيج اي في الاخر ويجي يلحق الموضوع قبل ما يتبعتر اكتر من كده. فما اعرفش ايه اللي هيحصل، بس هنشوف بعد كده في المستقبل. سماك داون الجاي اعلنوا انه سي ام بانك هيرجع لانه هيكون في شيكاغو، واعلنوا في عرض الرو اللي جاي ماتشات ثلاثيه تاهيليه لماني ان ذا بانك. ماتش رجالي ما بين برون سترومان ضد تشاد جيبل ضد برونسون ريد، وماتش نسائي ما بين شينا بيزلر ضد كاري سين ضد لايرا فالكيريا. شفنا خلف الكواليس جاي اوسو بيقول ان انا الليله هفوز واتاهل لماني ان ذا بانك، وافوز كمان في ماني ان ذا بانك علشان ابقى بطل عالم. ودخل الحلبة علشان يلعب ماتش تأهيلي لماني ان ذا بانك، ماتش ثلاثي ما بين جاي اوسو ضد فين بالر ضد ري ميستيريو. وشفنا اثناء الماتش دخول جاجمنت داي وبداوا يضربوا في ري ميستيريو، وطبعا ما فيش اي ديسكواليفيكيشن لان ماتش ثلاثي، لحد ما دخل برون سترومان وجرى جاجمنت داي كلهم قدامه. بعد كده شفنا في النهايه سبلاش من جاي اوسو وقدر ان هو يفوز بالماتش ويتاهل لماني ان ذا بانك. فجاي اوسو اول شخص من الرجاله يتاهلوا لماني ان ذا بانك. بعد كده شفنا ان النور بيطفي بصوت اللي كان بيحصل ايام ذا فيند، وشفنا او سمعنا صوت موسيقى براي وايت، وشفنا الباب ظهر قدام المدخل. بعد كده شفنا الباب بيتفتح ودخلت نيكي كروس وهي لابسه قناع وقدامها اللمبه بتاع براي وايت. بعد كده دخلنا خلف الكواليس، شفنا كل الناس مضروبين ورا خلف الكواليس، وواقف إيريك روين ولابس ماسك طبعا وشايل مطرقه في ايده مكتوب عليها هيلب، ومرسوم حتى عليها الدايره الحمراء because life is a circle. احنا عارفين القصه دي بتاع براي وايت. بعد كده كملنا خلف الكواليس كل الناس مضروبه، وشفنا حد قاعد واعتقد ان هو ديكستر لوميس. بعد كده نكمل شفنا واحد واقف واعتقد ان ده جو جيسي. بعد كده شفنا مضروبين كلهم الناس على الارض سواء مصارعين او ناس يعني خلف الكواليس شغاله، وواقع كمان على الارض من ضمن الناس المضروبه تشاد جيبل. وشفنا ظهور انكل هاودي واللي هو طبعا بو دالاس. وبعد كده خرج للحلبة ومعاه الفرقة بتاعته كلها، وهم كلهم على بعضهم 5 لان الرقم السادس هو براي وايت واللي طبعا مفقود. شفناهم كلهم بيقفوا قدام المدخل بتاع الحلبة، وقال مسك اللمبة انكل هاودي وقال وير هير، يعني احنا هنا، ونفخ في اللمبة والعرض انتهى على كده. فشفتوا العد اللي احنا عديناه طول الفيديو، ده رقم 5 في العد. واللي انا بعده ده كله معناه ايه؟ ال5 اللي حصلوا دول واللي انا عديتهم في خلال الفيديو دول يدونا تقييم للعرض وهو 10 من 10. مش محتاج اكتر من كده خلاص، يعني ادوني ال5 دول، مش محتاج اكتر من كده في العرض حاجه تانية. فبصراحه عرض ممتاز جدا جدا جدا، وحصل فيه اللي بيحصل اصلا في عروض شهريه، يعني عوده سي ام بانك، عوده سيس رولينز، عندك الانقلاب بتاع الفا اكاديمي. حاجتين دول بيحصلوا في عروض شهريه. عوده وايت فاميلي او انكل هاودي والفرقه بتاعته، ممكن نسميهم وايت 6 وايت 5 على حسب هم هيسموا نفسهم. دي الحاجه الثالثه اللي اصلا بتحصل في برضه عروض شهريه، عوده زي دي قويه. وشفنا طبعا ماتش ممتاز بين شيمس وبرون بريكر والسيجمنت بتاعه مع سامي زين، واللي شفنا كان الحكام فصلوا بينهم، كان موضوع ممتاز وشيق بصراحه. واخر حاجه طبعا وهي ان درو ماكنتاير استقال من الشركه وساب رمى المايك ومشي، حاجه اشبه بالبايب بامب. فبصراحه عرض ممتاز و10 من 10 تستحقها، وما اقدرش اقول اكتر من كده على عرض ماندي نايت رو. استمتعت بيه من اوله لاخره بصراحه، ممتاز جدا جدا. فقولوا لي رايكم في العرض ده في التعليقات، وشايفين ايه اللي يحصل بعد كده بصراحه، لان خلاص العرض الرو جاي. ما اعرفش هم هيظهروا فريق انكل هاودي هيظهر في الرو بس، وبما انه ظهر النهارده في الرو، ولا ممكن يظهر في سماك داون اللي جاي برضو، لان التلميحات كانت بتظهر في رو وسماك داون وحتى ان اكس تي، فمش فارق معاهم يعني. فهنشوف سماك داون اللي جاي هيبقى في شيكاغو، وطبعا سي ام بانك هيرجع، هنشوف هيرجعوا ولا لا. ولما رجعوش عرض الرو جاي هيبقى ممتاز برضو وعلى نار. عايزين نعرف
مين دول وايه غايتهم وهيتكلموا يقولوا ايه. فبس ده كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.